بص عليه بص عليه يا سليم. عاش. برافو. اقفل على نفسك فوق بالراحه يا ادم. تمرين النهارده يوم الخميس استعدادا لبطولات المدارس والبطولات الرسمي. يا جماعه تابعونا واعملوا لنا اكسبلور. تمام. خلاص كفايه، العبوا على دي. يلا تعالوا. المعلمين تعبوا دول بسم الله ما شاء الله. عتاوله التمرين، عتاوله دول، العتاوله لزقت في الحديده اللي ورا، عتاوله الفريق.